محضرين ليها ان شاء الله. Bon، على كل حال كاس الجمهورية كما نقولوا toujours تكون عندها تحضيرات خاصه، surtout راح نلعبوا مع مولودية الجزائر، فريق كبير. ما يخفاش ثاني باللي شباب الزاوية ولا في السنوات الاخيرة ولا معروف في كاس الجمهوريه. La preuve لحق ربع النهائي، لحق نصف النهائي. حنا هذه المقابلة مش راح نكبروها بزاف، مش راح نصغروها بزاف، راح تكون 11 contre 11 داخل ال terrain، وان شاء الله اللي يكون محضر مليح يربح هذه المقابله. حنا الحمد لله semaine complète حنا نطرينيو في l'annexe تاع الملعب، وجدنا مليح، وان شاء الله يا ربي يكونوا نهار الماتش نكونوا ان شاء الله نكونوا. مواجهة خاصة لك حسين، واش؟ Bien sûr، انا والله شوف ما نكذبش عليك، كل ما نلعب contre المولوديه toujours تكون عندي مواجهة معاهم خاصه، parce que كما يقولوا فريق القلب. Bon، على كل حال très bien عليك، لكن في ال terrain حاجة واحدة اخرى. كما قلت لك مقابله صعيبه، وان شاء الله يا ربي هذه ثاني باش بالمناسبة هذه فرصة لاعبين شبان تاعنا، نعطيهم message منا ونقول لهم باللي هذه فرصة لكم، match télévisé، الغاشي، ان شاء الله تلعبوا بالون، اللي عنده les qualités هذو ما شاء الله يبينهم، parce que هذه فرصة لكم، وان شاء الله الفرصة ما تجيش بزاف. انا نظن باللي عندنا لاعبين ممتازين، ان شاء الله يا ربي يبرزوا ان شاء الله. رسالة توجهها للانصار؟ والانصار تاعنا نقول لهم حضروا بقوة كما راهم جايين المولوديه، حتى انتم روحوا بقوة ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوكم، وان شاء الله تشوفوا مقابله ممتازه. والحاجة المهمة في هذه المقابلة هي الروح الرياضيه، surtout خارج الملعب. ان شاء الله الناس تكون واعيين، ان شاء الله يكون تنظيم في المستوى، ان شاء الله تخرج مقابله في المستوى ان شاء الله. يعطيك الصحه.